من بين 40 أغنية سنجل قدمت لكبار المطربين والمطربات خلال عام 2009، اختار الجمهور فنانة جميلة ليمنحها هذه الجائزة، جائزة أفضل أغنية سنجل لعام 2009، والتي ستذهب إلى تمنح للفنانة سيرين عبد النور. وألف ألف بدوري بدي اشكر طبعا الاي ار تي، وبدي اشكر كل الفانز وكل المعجبين يلي صوتوا لنا عملوا فوت، وبدي اشكر كمان احمد عبد النبيل المؤلف وعجاد مهنا يلي هو لحن الغنيه، وطبعا موزع جو ماري ريشي. ميرسي كثير لكم. الف الف مبروك شيرين، الف مبروك.